ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم على قناتي في قناتكم كويزين لولوت، مطبخ لولوت. نتمنى ان الوصفات اللي نزلنا ينالوا الاستحسان ديالكم ونكون عند حسن الظن. ونبداو على بركه الله بالبلا ديال اليوم اللي هو لازاني فريش بالبيشاميل والبيستو. شي حاجه زوينه وفريش وغتعجبكم ان شاء الله. غير جربوها، وسهله جدا التحضير. الوغ نبداو على بركه الله بالمقادير. بسم الله. عندي البيستو. كاين البيستو اللي كتباع في الاسواق، هذه انا عندي ديال الايطالي تنجيبها، ولكن كنخدم بها غير لي سالاد. كنبغيها في لي سالاد، ملي كنبغي كميه كبيره بيان سور كنصايبها. عندي الحبق، تما عندي 80 غرام 80 غرام ديال الحبق. عندي رويس ديال الثومه. الحبق بالنسبه للناس اللي زارعينه في الجرده اولا تشريوه كاين. نص معلقه ديال الملحه، 80 غرام ديال البارميزون محكوك، 150 غرام ديال الزيت الزيتون. هادو بالنسبه للبيستو. عندي هنايا واحد الباكيه ديال لازاني فريش، تقدروا ديروا الاخرى العاديه اللي بغيتو، المهم فريش كتجي زوينه. واحد الكميه ديال القمرون، واحد الكميه ديال اللوبيا صايبتها بلونشيتها، صافي دير لحتها في الماء سخون وحيدتها ودرتها في الماء بارد تو دو سويت. عندي قرعه خضراء قطعتها رقيقه، صايبتها رقيقه. عندي الموتزاريلا وفرماج ساندويتش، وواحد الكميه ديال البيشاميل. انا غنخلي لكم لو لين ديال البيشاميل في التحت كيفاش صايبتها. غير هما دوبلوا المقادير. انا درت سيترو ديال الحليب والبيريكس اللي غنخدم فيه. نبداو على بركه الله. ناخذوا اي طحانه عندكم. انا هذا نيت اللي طحنت فيه البارميزون، هذا نيت غادي نخدم به. درت الراس ديال الثومه، غندير 150 غرام ديال، دابا غنصايب البيستو، 150 غرام ديال زيت الزيتون. وغادي ندير اوراق الحبق اللي هو البازيليك. غادي ندير 80 غرام ديال اوراق البازيليك. الا شريتوه خذوا غير وريقات، حيدوا دوك العراشي باش ما يعطيكمش المروره. ومن بعد غنزيد نص معلقه صغيره ديال الملحه وغادي نطحنهم. كاين اللي كيديروا ديك البينيون اولا القرقاع اولا اللوز، انا تنفضلو هكذا تيكون نوتر زوين. ديك البينيون هذا دو بين ما كايناش، دونك ما عنديش، ما تتوفرش عندي، دونك ما كنديروش اصلا، ما كندير فيه حتى شي مكسرات. بالنسبه للناس اللي ما تيبغيوش، اللي عندهم حساسيه المكسرات، من الاحسن يحيدوه، راه ما تتغير حتى شي حاجه في المذاق. من بعد ما تنطحنوها، ها هي الشيء كي تنحصل عليها. كنزيد على ديك 80 غرام ديال البارميزون اللي طحنت من قبل. بيان سور عندي كميه اخرى ديال البارميزون ما قدمتهاش في الاول، اللي غادي نديرها مع ملي غنكون كنمونطي اللازان ديالي. دونك هذا كلشي دابا هو كلشي واجد عندنا المقادير. غناخذ الصوص بيستو او صلصه البيستو، غنخلطها مع البيشاميل. كما قلت لكم، ملي غنحط لكم لو لين غتاخذوا هذاك المقادير وغادي تضربوها بجوج، غتضوبلوا، ولكن على حسب الكميه اللي عندكم. انا هنا عندي درت كميه كبيره، تقدروا ديروا غير نص. بالنسبه للناس اللي قلالين في العائله، ولا على حسب عدد افراد الاسره. ثقوا بيا كتجي لذيذه ومختلفه تماما على اللازانيا الحمراء. بيان سور كتذوقوا كتاجستيو المذاقات، لان البارميزون ما كيكونش مالح بزاف، مي كومين فيه واحد النسبه ديال الملوحه، وباش كتاجستيو المذاقات كاملين. البيستو راه درنا فيه الملحه، وبيان سور البيشاميل حتى هي درنا فيها صلصه البيشاميل درنا فيها الملحه. دونك الفو اجوستي لي غو باش ما تكونش ثاني زعيقه في الملوحه. الوغ كناخذوا البيريكس ديالنا اللي غندخلوا للفران. كناخذ الكميه اللي خليت نصها، اللي خليت من البيستو نوتر، يعني ما فيه حتى شي حاجه. كنفرشوا لتحت في المول بهذه الطريقه. هنا الواحد تيتحكم في الكميات وفي الطريقه باش يبغي يصايبها. انا المهم صايبتها بهذه الطريقه هذه. غنحط الاوراق ديال اللازانيا ديالنا، غنحطهم. هذه الفريش راه ساهله باش تصايبوها في الدار. الا بغيتو نخلي لكم المقادير ديال العجينه ديال اللازانيا ولا انا غنخليها لكم في صندوق الوصف.
بيان سور اللي خص ضروري ديك الماكينه اللي كتطلقوا بها. من بعد غادي ندير كميه ديال صلصه البيشاميل مع البيستو، مع صلصه البيستو. كنديروا على حسب القياس. دابا عندي هنايا واحد المغرفه ما كبيراش بزاف، غادي ندير 2.5 تقريبا. المهم هنا تتبقى الحريه ديالتكم كيفاش تخدموها، كل واحد ويدير على حسب قياسو كيفاش كيبغي. الا بغيتوها تكون عامره بلا كريم كتزيدوا، الا بغيتوها تكون اقل كديروا اقل. هنايا كتبقى حريه ديالكم في المونتاج. بوي غنزيد انا القمرون. انا كنفضل دائما نخدم القمرون خضر، ما كنطيبوش. اللي بغى يصوطيه مع شويه ديال زيت الزيتون ومليحه وبزيره يصوطيه. انا تنخدم به دائما خضر في الحشوات بحال هكذا باش كيطيب لداخل وكيعطي ديك النسمه ديالو لداخل. عندي كما قلت لكم 300 غرام اللي خدمت بها انا. هذا كله تقدروا ديروا اقل، كم تقدروا ديروا اكثر اللي بغيتو. هاد القرعه هذه قطعتها بديك اللي كنقشر بها البطاطا ليكونوم، اولا اللي كتقطعوا بها لي شيبس. بالنسبه للناس اللي عندهم ديك الماكينه ديال لي شيبس تقدروا حتى هي تخدموها. تنخدمها انا خضره. اللوبيا كما قلت لكم قطعتها رقيقه، درت الماء يغلي مع الملحه، رميتها فيه واحد 2-3 دقائق وصفيتها. درتها مباشره في الماء بارد باش بقات شاده داك اللون. عفوا. غادي نديرو فرماج ساندويتش. هاد الانواع ديال لي بلا بحال هادو ما تيبغيوش الفرماج من غير فرماج بيض، ما ديروش فرماج احمر، فرماج ديال الكره. ديروا الموتزاريلا، ديروا البارميزان، ديروا فرماج ساندويتش. المهم اي فرماج بيض تيتواتى مع هذا النوع ديال لي بلا. الفرماج احمر ما تيتواتاش معاهم. درت طريفات ديال الفرماج ساندويتش وغادي نرشهم بشويه ديال البارميزان. البارميزان ضروري، تقدروا ما ديروا حتى شي فرماج اخر وديروا غير البارميزان لان اللازاني تعني البارميزان. غنديروا طبقه اخرى ديال لي بات فريش ديالنا ديال اللازانيا ديالنا وغنعمروا بنفس الطريقه اللي صايبنا بها الكوش. غنبقاو غاديين هكا تنكملوا الكميه اللي عندنا ديال الصلصه. هي راه كتجي تبارك الله عاليه وطالعه وتجي زوينه لذيذه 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 لواحد الدرجه ما نقولكمش عليها. الكريفيت كما درت الاول بيان سور، واللوبيا اللي هي لاريكو فير. قرعه بيان سور كورجيت مقطعها طويل رقيقه وطويله. انا قطعتها طويله، بغيت تقطعها دوائر يقطعها دوائر ماشي مشكل. تقدروا كاع تستفوها باش تجي وحده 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 اللي يحب الخاطر. المهم هنا كتبقى المساله كما قلت لكم ديال كل واحد وكيفاش يبغي ياكل البلا ديالو. تعاود المقطع ولكن معليش. بنفس الطريقه كنديروا كاع جميع الطبقات. هنا غادي ندير غنبدل ما غنديرش فرماج ساندويتش في كاع الطبقات. بحال دابا طبقه درت فيها فرماج ساندويتش، طبقه درت فيها الموتزاريلا وضروري من البارميزان معاهم.
هنا غندير الموزاريلا باش تعطينا ديك التعليكه ديالتها. كما قلت لكم دائما البارميزان. من بعد درت والقهوه ودرت الماء بقى ليا ديال شويه خليت واحد المعلقه ديال البيشاميل درت فوق منهم داك البيستو اللي بقات عندي بوحدها الفوق باش تعطيني داك الخضوريه باش تبان بلا مختلفه. صافي وغنمسح ليها الجوانب وغنغطيها وغندخلها للفران طيب كما كنطيبوا اللازانيا الاخرى على حساب كل واحد وفرانو. انا كنديرها الوسط كنشعل عليها لتحت، ملي كتكون مغطيه كنشعل عليها الفوق ولتحت على 200 درجه 220 درجه واحد 40 دقيقه وكتوجد. ها هي من بعد ما وجدات. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.